بكري واش كان يدير العربي بالخير؟ نتكلم واش كان يدير؟ كان يدير كما كان يدير لهم سهرات، يوجد السهرات والشيخات كما يقولوا التوانسة، ويوجد لهم الشطحات ويوجد لهم الخيرات والى اخره. À la table d'honneur, entre Marek Halter et Gérard Depardieu, le général Belkheir, numéro 2 du régime. Depardieu lui présente Alain Chabat. Ils font la fête dans un grand hôtel d'Alger, toujours avec le général Belkheir. العربي بالخير هو اللي خدم كلش الجزائر حتى نخرج من الرئاسة. كي خرج تلف وشادلي من الرئاسة راح وزارة الداخلية، العربي بالخير يروح يشوف خالد نزدار، لخاطر هو المسؤول نتاع جماعة الطابور الخامس، la cinquième colonne، جماعة فرنسا. نهار في من بعد 5 أكتوبر ومن بعد جات راح هو اللي راح قال له نحو. هذه هي القضية نتاعنا. القضية نتاعنا احنا العربي بالخير حبسنا، خرجنا، شردنا. هو الوحيد اللي خلى البلاد. وعندي كتاب اخر رايح نعطي التاريخ الصحيح نتاع بومدين ونتاع الشاذلي، فهمت؟ تلقى كلش بالتفصيل. اما درك نهضر الا القضية نتاعي. العربي بالخير كان هو المعلم الكبير نتاع الجزائر، لا كان رئيس، لا كان جنرال، لا كان وزير، لا رئيس الحكومة، هو الوحيد اللي يتكلم. قال المعلم الوحيد يكذب عليك. الشاذلي من جديد ما من اللي جا العربي بالخير الشاذلي ما يحكم حتى في حاجة. الشاذلي ما كان يحكم حتى في شيء. راهو الشاذلي نقولها لك تسمح لي، هذاك الوقت كان اللامبه محروقة، كلش العربي بالخير هو اللي يحكم في كلش. نعطيك حاجة زايدة، انا قائد الطائرة انقلت في l'Echo Echo 7 Tango Victor Echo Echo، هذه الطيارة تهز البضائع برك. اديت من الجزائر العاصمة لتريبولي، العاصمة نتاع ليبيا، اكثر من 150 مليون سلعه نتاع الطيران، الروض نتاع الطيارات والمحركات والقطاع الغيار نتاع الطيارات، كان عليه الحصار من امريكا. فالعربي بالخير يبعث له السلعة سالكة من Air Algérie فيها، هو اللي يبعث ليه، يبعثوا له ليه. ومن بعد حكى لي هذاك اللي جا تلقى هذاك البضائع هزهم في طرابلس، commandant تاع الامن، قال لي علاه ما ديرش كيما قلت له واش ندير؟ كيفاش ندير؟ قال لي هالسلعه راهي تجي كي توصل لنا 10 15 مليون دولار يجي نعطوه الشاك يروح يسلك في la Suisse. قلت له انا ما نجمش، انا اذا تحب نبيع لك الطيارة نبيعها لك، وانا اعطيني 15 مليون وروح d'accord، بصح انا ما نجم منين نجيب لك السلعة، ما عندي منين نجيب لك السلعة. كان يبيع فيها العربي بالخير. وكانوا.